يا رفيق عمري جيت إلك كلمتين، يا رفيق عمري جيت إلك كلمتين من قبل ما تسلم عيونك للغفا وازرف على نعشك يا غالي دمعتين، دمعة قرابي مقصلي ودمعة وفا، وان راحت البسمي عن الوجه العريض وعيون ترهج يا هلا برق ومريض، والضيف كنت والضيف بديارك كنت تستقبله صدر واسع واللطف منك يفيض، ومن بعد مظروفك يا غالي تبدلوا قررت ما زورك انا وعشت بنقيض، تضل حافظ صورة الوجه الحلو وما بريد شوفك اصفر وتاكي ومريض، من بعد مظروفك يا غالي تبدلوا قررت ما زورك انا، من بعد مظروفك يا غالي تبدلوا قررت ما زورك انا وعشت بنقيض، تضل حافظ صورة الوجه الحلو ما بريد شوفك اصفر وتاكي ومريض، يا حامل التابوت وقف بالمسير تافش قلبي واشرح وبعدان سير، وانده بجارجي طل من بين الخشاب صعبي امير القوم يتاخد اسير، يا خي روحي هيك ما تم الحساب جناحك يطير وجانحي يبقى كسير، يا قلب ابيض مثل تلجع للرواب موتك عذاب وقهر بالظرف العسير، غيابك يا غالي مش رح بعده غياب ما زال باقي بالقلوب وبالضمير، معقول تترك ام تحني عالركاب وفادية بعدك بمين بتستجير، بشوفك يا رزق بدمعة الأربع شباب بشوفك بطلة شارلي وجورج الكبير، وروبار يمسح خدك ودمع العذاب وديفيد بقلبه يشوفك وغيره ضرير، معقول تترك ام معقول تترك ام تحني عالركاب وفادية بعدك بمين بتستجير، وروبار يمسح دم وروبار يمسح خدك بدمع العذاب وديفيد بقلبه يشوفك ومنه ضرير، وشو بقول عن بنتك بعد حمل المصاب دمعاتها بكوا الزنابق عالغدير، واخواتك وخيات من اربع جناب مثل الامارة، وانت يا رزق الامير وين النهاية عند خالقنا الجواب، من عادته نجم الفلا عمره وقصير، من تراب جينا ورح بنرجع للتراب، هيدي الحقيقة الثابتة وهيدا البصير، الله يرحمه.